والله ثم والله كم من شاب يأتي أحدهم لا يصلي ويرجو رحمة، وأحدهم بغى على أبويه، وأحدهم ما أمسك القرآن في حياته كلها، والآخر يقول يا شيخ والله ما بقى معصية ما سويتها، عصيان، كبائر، فواحش، يا شيخ هل يغفر الله لي؟ أقسم بالله لو ضاقت الأرض عليك بما رحبت لن تجد إلا الله، وأقسم بالله لو ذهبت أينما ذهبت لن تجد إلا باب الله جل وعلا. ستغسل لوحدك، وستكفن لوحدك، وستدفن لوحدك، وستترك لوحدك. حبيبي حفرتك تحفر وأنت لا تزال تعصي. قل لي بربك كيف تلقى الله؟ قل لي بربك ماذا قدمت لله؟ أهل المخدرات ينادونك، أهل التفجير ينادونك، أهل الفساد ينادونك، أهل الكبائر ينادونك. يا حبيبي أجب رب الأرض والسماوات، يا غالي الله يناديك، الله جل وعلا جل وعلا يناديك. قل يا عبادي، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. يا ابن آدم حملت في بطن أمك لم يسمعك أحد، وجاءك الطعام في بطن أمك لم يقدره إلا الله. خرجت من بطن أمك وحاربت الله جل وعلا.